على أي حال. كنا في حال وصرنا في حال، سكتنا والحكي خايف، لأن الصدق ما ينقال على أي حال. كنا في حال وصرنا في حال، سكتنا والحكي خايف، لأن الصدق ما ينقال على أي حال. كذبنا بس على أنفسنا وعشنا كذبنا بأفعال، تسابقنا على لا شيء وصرنا مضرب الأمثال. على أي حال كعب عالي حولنا إلى أقزام، يرجعنا ورا وحنا نفكر نفسنا قدام، نفكر نفسنا قدام. وعلى أي حال كنا في حال وصرنا في حال. اسم واحد والوجوه ما عرفنا وجه مين، في ملامحهم تتوه هما مين وانت مين. اسم واحد والوجوه ما عرفنا وجه مين، في ملامحهم تتوه هما مين وانت مين. ما قدرنا نكون وما عرفنا وش نصير، اليقين أصبح ظنون وصار يجهلنا المصير. على أي حال كعب عالي حولنا إلى أقزام، يرجعنا ورا وحنا نفكر نفسنا قدام، نفكر نفسنا قدام. وعلى أي حال كنا في حال وصرنا في حال. على أي حال، على أي حال. امشي خل اوديك عند عزيزة. عشان تقرأ علي؟ يمكن. ليش؟ شايفني مينونة؟ انت حلوة. أنا أقول روح واترك عنك الكلام الفاضي. سيارتي ما تشتغل. روح بتاكسي. وقف اي سيارة واروح معها. اي بس لا تخلي السيارة عند الباب. إذا اشتغلت. ولا مرة نمت بروحي بالشاليه. دائما اختي معاي. في كل شيء مع بعض. من عرفتك وانت تتكلمين نفس الشيء. نفس الكلام، نفس المشاعر. لأني صاجة. صاجة بالكذب ولا الكرة ولا الحب. أنا أقول تمشي أحسن. أنا آسف إذا جرحتك بكلامي. صدقيني أنت أغلى شيء على قلبي. عمري ما راح أخليك. إحنا وايد في أشياء حلوة بيننا. بيتنا وبنيتنا. حتى لو تزوجت أكيد ما راح أحبها كثرك. راح تبقين أنت حبي الأول. أنت شفتي عفاف إيش كثر طيبة. وأنا أكيد راح أقول لها أن أنت زوجتي ونورة بنتي. بس أهم شيء عندي الحين أنت وبنتي. هاي فهد. انت ما كنتي داخل؟ انت كنت فوق؟ لا، كنت عند الباب بس وصلت غلط حق ديما ومشيت. ايوه، ليه ما فتت يعني؟ شو مستحي؟ لا، قلت لك انا وصلت غلط بس ماشي. تامرين على شيء؟ لا. بتعرف انه ديما غبية؟ ليش؟ لأنه ما حبتك. مو لازم تحبني. أنا لو تعرفت عليك قبل ديما كنت حبيتك. بس أنت صغيرة على الحب ترى. الحب ما له عمر. بس في وايد أشياء ثانية لازم تفكرين فيها غير الحب. بشو لازم نفكر يعني؟ ما أدري يعني، في أشياء وايد. طيب أنت شو عامل هلأ؟ بدك نروح شي محل؟ شي محل؟ إنه إيه بنقعد شي محل بنغير جو. يلا. أوكي. مشي. ايش فيك انتي؟ غبية؟ هو شافك ويبي يكلمك عادي، ما فيها شيء، يمكن يبي يخطبك. والله شوفي عاد، لو بتقعدين تقنعيني من هني لباكر هم ما راح اكلمه. انا صدق ما راح اتزوج الريال الا اذا كنت احبه ويحبني، بس مو بهالطريقة. ان شاء الله ما يشوفني وينعجب فيني ويبيني اكلمه. بينزل لك من سقف الغرفة مثلا؟ انت شنو خسرانة؟ كلميه ما فيها شيء. اذا صاج كملي معاه، واذا مو صاج خليه يولي. انزين ايش رايك تسكرين هالموضوع ونروح ننام؟ ايش فيك انتي؟ الولد شاريك ويبيك. عاد اقول لك شيء، احس ان الشخص اللي احبه ويحبني موجود، بس للحين ما صارت صدفة نشوف بعض. وين موجود؟ بالشارع مثلا؟ لا مو بالشارع، واقف عند باب بيتهم وتوه نازل من سيارته مع اخوه الصغير ويطالعه وهو يتثاوب، واثنينهم بردانين، والحين راح يدشون البيت. عيني ما علي. كم حسابه؟ انت سبب علتي. الفلوس الفلوس لو سمحتي، فلوس اشطاء ولا لو سمحتي فلوس فلوس ايش طايحة؟ فلوس ايش طاحت اختي؟ تفضلي. هذه فلوسي انا؟ اي وانت تاخذين الطلب طاحت يا ودي. ترى اذا انت محتاجهم تقدر تاخذهم. خير وايد يبا، ماني محتاجهم يا ودي. شكرا. عفوا. وش شايفك؟ نعم. تمثلين صح؟ مسلسلات؟ بلا برمضان، ملكة وزوارة خميسة وبنات الثانوية شيء شايفك. انتي بدينا نفهم بعض غلط. انتي فهمتيني غلط، على بالك قاعد اتحرش فيك. انا ماني خير تفعل شر تلقى ول تعال يا لو سمحت، سيارتك بترجع على السيارة. تعال وينك؟ لو سمحت. مشكور اخوي مشكور، سامحنا. اي مشكور يبا، ايش فيكم سامحنا اليوم؟ كل شيء على راسي. ما عليه سامح. ما يصير. ما عليه اخوي، ما ادري والله ما كان قصدي، ما عليه، هي فلتت ما عليه. سامح. مشكور ابوي. وين سايدك؟ اسحب سايد. انا احس اني متضايق اكثر منك، دير بالك على سيارتك. شاف سامح. مشكور اخوي مشكور. الليلة. وين؟ ايش هاليوم؟ ايش هالليلة؟ كل البلاوي على راسي شكلها اليوم. أعوذ بالله. بيخلص الليل بعد شوي وتبتدي قصة جديدة في مكان وتوقف في مكان ثاني. كأني الليلة أشوف كل شيء وأحس في كل الوجوه. بعرف إنه ديما بتميل إلك، بس هي خايفة من فكرة الزواج ورفضتها كليا. من حقها، حتى لو هي مو رافضة من داخلها، أنا من داخلي أحس إن أنا مرفوض. إذا خليتني أحبك أنا فيي أتجوزك عادي. لا، أنت راح تحبين واحد أكبر منك ب20 سنة. كيف عرفت؟ الشارع علمني كل شيء، خلاني أحس بالناس قبل لا أحس بنفسي. وديما أختي صديقتي وبتم صديقتي، لأن أنا علاقاتي مع البنات مليت منها. يا هم يرفضوني أنا أرفضهم، أو الزمن يرفضنا إحنا الاثنين. طيب مشي خلينا ننزل، ديما أكيد بعدها واعية. لا لا، أنت روحي لها، ودي لها العصير أنا أشوفها بوقت ثاني. طيب ميرسي على العصير. بالعافية. bye. في كل شارع وبيت وقلب يعيش الحب، شيء منه يكبر شيء منه يصغر. في قلوب كثيرة يموت هالحب، بس بعده باقي يمسك بدينا مثل ما يفكر موسى يفتح الباب، يخليني أطلع أشوف الدنيا من جديد. بس أنا كبرت وصرت أكبر من الباب، وما عاد عندي غير هالدريشة. طلع الفير، وين رايح؟ نام هني. الحين موسى ايش عنده بيكسر الباب؟ بيكسر الباب علشان يبيني أطلع. يعني ولا مرة فكرتي تطلعين من غير ما ينكسر الباب؟ لا. زين قومي قومي، أنا بطلعك، يلا تعالي. أنا يوم اللي بطلع من الدريشة مثل العصافير. يا خالتي هاي عصافير الله يهداك. أعطيني قراصتك. حط شكر. أحس عقب ما كلمتها الحين خلاص على وجهي أروح المستشفى. لا أحط لها وردة ولا تكلمني، أصلاً أحس إن حبي وقف. أنت شلون عرفت إنك تحبها؟ الحب لو يدخل القلب ما يطلع، حتى لو يموت وما يطلع. أنا ما أعرف شلون أحب. إحنا كل يوم نحب كل شيء، بس الحب اللي أنت تبيه لازم يكون من طرفين. شلون أخليها تحبني؟ حب نفسك بالأول. غير جو؟ نطلع انا وياك نروح مول، نشوف الاوادم ايش لابسه، شلون تتحكى. أشوفهم بالتلفزيون. اي تلفزيون؟ ابوي يقول اصدق شيء بالتلفزيون تشوفينه البابايات، وبعدها ماكو شيء. أبوك أصدق ريال بالدنيا، ماكو أحد مثله. انت صادقة. انا وايد احب ابوي. شفت شلون تعرف تحب؟ رغد بتروح العرس؟ قلت حق موسى يوصلها. أبي يتقرب منكم، يسوي شيء ما سواه من قبل، ورغد تقدر تلين قلبه. أنا جعت خالتي. بطق لك كم سندويشة بشارع المطاعم، تبين شيء؟ سلام. ها فهد شلونك؟ هلا بالسبع. شلونك؟ كنت ادري انك قاعد للحين، صدق؟ اي والله مقزرها فيلم هندي، خوش فيلم. هاك. ادري فيك تحب العصير فجبت لك اياه هاك. مشكور، بخلي نص حق ونص حق امي. ليتني نفسك عبودي. خلاص بتصير نفسي من باكر، انا اقعدك من الصبح واوديك المدرسة ولا تزعل. لا تكبر عبودي، تكفى. لا أنا بكبر عشان يطلع لي شنب. اشرب العصير، فيك اشرب العصير. طعمه حلو. بالعافية حبيبي. في قلوب كأنها حمامة بيضة، فستان أبيض ينتظر من يلبسه، ونهار ينتظر الأمل والخير، رغم أن الخوف واقف عند كل باب. وفي حلم واحد يجتمع كل شيء فينا، وفي بطن أم طفل نايم، وحب نايم، وخوف فاتح عينه. احنا مثل الماي يدور كل واحد فينا على العطش. ما يدري شلون يحب وشلون يصرخ وشلون يطالع في كل هالبحر وما يغرق. والله امل كانت تحلم بعرس اكبر من كذي. والله يبا ادري بس شو نسوي؟ حتى يوسف مل وهو يقول له خلينا نسوي عرس اكبر، خلينا نسوي عرس احلى. بس هي تقول ابي عرس بسيط سريع. اي لانها مكسورة، خاطرها مكسور. الله يكون بعونها ان شاء الله. اقول يبا اسيل بالشاليه؟ مسعود لا تجيب طاري اسيل، خلوها تسوي اللي تبيه، البنية راسها يابس وما منها فايده. زين مو يمكن تحضر اليوم؟ ان شاء الله، قول ان شاء الله تحضر، على الاقل تشوفها امل وترتاح قبل لا تسافر. ان شاء الله، الله يسمع منك. اقول يبا خلينا نمشي احنا عشان يمدينا نذهب نفسنا ونبدل نريح شوي. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. صدق يوسف ريال طيب ومحترم ويستاهل كل خير. اي والله صدقت يبا، حتى امل ما راح تلاقي واحد احسن منه. قلبي محروق على الثنتين يا مسعود. لا يبا، لا تعور قلبك ولا شيء، ان شاء الله هم مع الايام راح يتراضون وترجع علاقتهم احسن من الاول. ان شاء الله، قول ان شاء الله. ان شاء الله. يلا يبا يلا. اخي من زمان ما جينا ممشى وتمشينا. ها يا ليت عبود كان ويانا. عبود؟ ما تدري عبود الحين شنو هبته الجديدة؟ شنو؟ يروح البحر من وراي بروحه، بيركب طراد يقول بدش بحر بحدق. لا والله انا خايف عليه هالولد والله. زين قول. لا تقولي ما كلمت ديما. ليش ما اكلمها؟ عادي ترى ديما صديقتي بس ما بيننا شيء. فهيد. هلا اخوي. انا بخطب. صدق والله؟ اي والله. لا والله صدق. اي والله بخطب. يا هذه الاخبار السنعه والمبارك يا اخوي. حبيبي الله يبارك فيك. تستاهل والله. يا بعد قلبي. تستاهل. تستاهل. طيب زين اسمع. قول. ترى الفترة الجاية بك تمسك المحل. ها؟ تامرني امر انت. لا والونيت بطلع عشان تتهنى بالسيارة مع خطيبتك ان شاء الله. صدق يا اخوي. قول. كنت اتمنى نتزوج بيوم واحد. يلا ما هو مشكلة، إذا بتنطرني أنا هالشعر هذا بيصير أبيض للحين ما تزوجت، أنت تزوج يا أخي خليني أفرح فيك أنا أشوفك. بعد عمري والله، بعد عمري. لا إن شاء الله نفرح مع بعض يا رب. إن شاء الله. تدري؟ أنا أتمنى أصير السمكة الصفراء. هذه السمكة هذه يا أخي سالفتها غريبة. عاد السمكة الصفراء ترى زينة. أكيد زينة. حبيبتي هذه. اي طبعا. اي والله. تصدق؟ قمت احب السمكة الصفراء. بس انا ودي اغير لون. ليش؟ يعني اخذ لون الاصفر او لا الاخضر احلى. يلا عاد يلا، الا السمكة الصفراء اتكلم عنها. راح يوم راح ابيعها ترى او اشويها لك. خلها تعيش. انت بس خلها مكانها، لا تلمسها ولا تطلعها. يمكن تعلمك تحب. انت ما مليتي مني؟ ابدا. ما عندك صديقات، عيال اخو، عيال اخت، خواتك، اي شيء يشغلك عن المستشفى؟ عندي كل شيء، بس أنا عارفة أعطي كل شيء حقه ووقته. أحب شغلي أكثر، أحب أقضي بالمستشفى أكثر وقت ممكن. هذا أكل السمجة، وكلها عاد، لا تخليها تموت. أنا بعرف بس متى راح نتزوج؟ الليلة. لا طبعا مو الليلة صدق، لا الليلة لما اطلع مع مريم اتفق انا وهي متى نتزوج. زين نوره وين اوديها؟ خلها عندك. لا عيل اذا كذي خلاص يبا انا وياك نوديها. ليش اللقافه؟ يعني حريم وطالعين مع بعض، ليش تحط وجهك بكل شيء؟ تصدقين؟ شكلي راح اسكر الجراج. ليش؟ مو راضي يمشي حاله، قاعد يخسرني. مو قلت لك ادش معاك شريكه، انت ما رضيت، راسك يابس. انت تدشي مع شريكه؟ وليش لا؟ لا يبا، انت خليك تحبيني وبس، لا شريكه ولا قالها الله. خليني انا امشي اموري. بعد فترة بصير زوجتك. انا ما نعرف الفترة متى راح تصير. مرة تقولي لي بتعرف على مريم، ومرة تقولي لي بتقرب لها، ومرة تقولي لي بتعرف على بنتك واتقرب لها. ما ادري متى هالفترة تخلص. ايش فيك؟ ترى هذه اختك. الى متى عاد؟ خلاص ترى زهقت. انت شنو ما تبيني؟ وانت اي كلمة منك تبوزين على طول، ايش فيك؟ احب اشوفك وانت معصب. والله ودي اسبحك بهذا. هون عليك؟ هون عليك؟ ما راح ارد عليك. عبالي. بعدين هذا انا ما طلبته، ليش تطلب لي على كيفك؟ قلت لك انت شربي مثل ما انا اشرب. دكتاتوريه هذه. حلوة هذه بعد. We're celebrating Crystal and Lee, but also the guy who's touched the lives of millions around the globe, including this one. في عصير لإلك من فهد بالبراد. شادي بعت لي ايميل، الجاي على الكويت بده يتفاهم معي. ولا؟ حكيتوا عن بيبي؟ لا. شو بده لكن؟ ما بعرف. طيب انت شو بدك؟ أنا خلص مستحيل أعيش ببلد تاني غير الكويت. رح ربي البيبي هون. بدك نظهر شي محل؟ لا ما إلي جلادة. بتروحي على بيت عزيزة؟ ما بعرف، هلا منشوف. لكن بدي اروح انا وياكي شي نهار لشوف موسى. بعدي عن موسى. ديما صدقيني موسى ما بخوف. أنا فايتة نام. هلا بدك تفوتي تنامي يا كسلانة؟ بعد ساعتين بتعتم. هلا عني. تنبل. عفاف بقول لك شيء بس بيني وبينك. شنو حبيبي؟ قول. مش على شفيك قول، ترى خرعتني. أنا أحبك وايد. الحين هذا الشيء اللي تبي تقوله؟ شنو قلت جديد؟ أصلا أنا متعودة على الكلام الحلو هذا من زمان. والله؟ يلا زين. عصبت؟ أنا مو قلت لك أحب أشوفك وأنت معصب؟ زين. بتقول لي بعد أنت ليش مو رومانسي؟ وأنا كل ما أقول هالشيء تذكر فيني. أنت من صدقك زعلت؟ زين خلاص طالعني طالعني. أحبك. زين متى نتزوج؟ لما أشوف مريم أتفق معاها بعدين أقول لك متى نتزوج. شربي. مو حلو. هذا موجود.